الناس الديرتي ازاي تعرف تحمي نفسك منهم من غير ما تبقى زيهم؟ اولا انت مش محتاج تبقى ديرتي زيهم علشان تحمي نفسك من الوحش اللي فيهم، ومش محتاج تبقى غشيم علشان ما يضحكش عليك، بس محتاج تصحى. الناس الديرتي مش دايما بيبان عليهم، مش لازم يكونوا شتامين ولا اشرار ولا حتى قاسيين، بل بالعكس ده معظمهم لطاف زيادة عن اللزوم، وده بقى اخطر نوع. اولا افصل بين الطيبة والسذاجة. الطيبة انك تحب الخير، بس السذاجة انك تدي امانك للي ما يستاهلوش. الناس الوحشة دي بتتغذى على ايه؟ اللي بيسامح بسرعة، اللي يبرر الاذى، اللي يقول معلش اصل نيته كويسة. النية مش مقياس، التصرف هو المقياس الوحيد. تاني حاجة خليك هادي مش متاح. في فرق كبير بين واحد هادي وواحد سهل. الناس الديرتي يحبوا دايما الناس اللي ترد فورا، تشرح كتير، تبرر اكتر، وتحاول ترضي الجميع. انت مش مطلوب تبقى عدواني، بس المطلوب انك ما تبقاش على طول حاضر. تالت حاجة اسمع اكتر ما تتكلم. الناس دول بتفضح نفسها لو سبتها تتكلم. تناقض، حكايات مش راكبة، كلام يتغير على حسب اللي قدامهم. انت بقى لما تسكت بتفهم، بتشوف، بتلقط من غير ما تدخل في مواجهة رخيصة. رابع حاجة ما تكشفش نفسك بدري. مش كل حد يستاهل يعرف وجعك أو ضعفك أو تفاصيل حياتك. الناس دول مش بيساعدوا بالمعلومة، لأ بيخزنوها وقت اللزوم. خليك بسيط في الكلام ومعقد من جواك. خامس حاجة والأهم، ما تنتقمش، انسحب. الانتقام بيشبهك باللي أذاك، والشتيمة بتنزلك لمستواه. أقسى حاجة على الناس الديرتي إنك تمشي من غير خناقة، من غير شرح، من غير دراما. الانسحاب الهادي بيجننهم. سادس حاجة حط حدود من غير ما تشرح. انت مش محتاج تقول أنا اتأذيت، انت غلطت، أو أنا مش عاجبني اللي بيحصل. أحيانا تقلل كلام، تقلل وجود، تقلل مشاركة، والحدود بتتحط لوحدها. سابع حاجة خلي ضميرك نضيف. آخر وأهم حاجة اوعى تخلي الناس الديرتي يغيروا، لأن الوحش بيعيش وحش ويموت وحش، إنما النضيف لو اتوسخ بيخسر نفسه. انت مش كسبان لما تبقى زيهم، انت كسبان لما تفضل انت، بس أذكى وأهدى وأقوى. من الآخر كده الناس الديرتي مش بتتكسر بالقسوة، بتتكسر بالوعي والهدوء والانسحاب في الوقت الصح. احمي نفسك من غير ما تخسر روحك. وبس كده، سلام عليكم.